مرة. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. يا زلمة دوخان دوخان وهيك عندي الرؤية بالمرة ما بتسوى. شو بك يا زلمة؟ بلكي نازل ضغطك. لا لا مش نازل ضغطي، بس عم اقول لك يعني عيوني هيك عم اقشع باشياء غريبة عجيبة. والله عندك يعني هيك غشاء بالرؤية؟ ايه كل الوقت عم شوف دوائر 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 دوائر، عم اقول لك حدوخ. يي هذا لانه هلا هيك كل النقاش اللي عم بدور هلا انت كله دوائر دوائر عم بتشوف يعني؟ ايه عم اقول لك يعني انا هيك عيوني كل الوقت بشوف دائرة كبيرة، دائرة وسط، دائرة صغيرة، كل الوقت يعني عم الرؤية عندي عم اقول لك هيك كل الوقت. ليك انا برايي يعني اي دائرة انت حترسي عليها واقع واقع، بس انه شو بدك تعمل هلا؟ ما بعرف يا خيي، ما بعرف، دايخ دايخ، مش عارف كيف بدي يعني اطلع على الحياة كلها لقدام. طب ليك انت انا بتذكر كل فترة كل كم سنة بيصير عندك هيدي الحالة، شو كنت تعمل قبل؟ ايه مزبوط، كنت حاللها، كنت روح لعند الدكتور. طب روح لعند الدكتور هلا. لك يا خيي ما فيني روح لعنده هلا. ليه ما فيك تروح لعنده؟ لك يا حبيبي هلا الدكتور ان شاء الله يظهر من الدائرة اللي هو فيها.